ماشي الضربة الكبيرة اللي تطيح، الضربة الكبيرة تتجي من تراكمات صغار تتقول فيهم ماشي مشكل. اول كذبه درتيها، اول علاقة سامة، اول مرة تنازلتي على الكرامة ديالك، اول كارو كميتي، اول مرة قلتي انا عييت بغيت نرتاح، بغا صافي ديروا اللي بغيتو، يعني سلمتي روحك وتتعيش شي حاجة ماشي ديالك وانت ماشي ليها. واخا تتحس براسك بخير وضاحك راك مخنوق، ماشي من الهاكر ديال الكمبيوتر، ولكن من الهاكر ديال الفكر، ديال الادمان، ديال التفاهة، ديال الغفلة. الناس كيغرسوا فيك فكرة وحده، عيش دابا بلا ما تفكر وبلا ما تحسب، صافي كاينه حياة وحده اتعيشها. والنتيجة تدوز بلا هدف، تتنقص بلا ما تحس، تتقول ماشي مشكل في كل شيء كيعيش هكا. لا، ماشي كلشي تيعيش هكا. الناس اللي تيفكروا وتحميو ريوسهم وتعرفوا ان الامان الحياة تيبدا من وعي العقل. اللي تيضيعك ما تيجيش يهددك، تيجي تيضحك معاك، تيبان لك زوين، كيدوز لك السم بالتدريج. الا ما فقتيش دابا راه غدا ما غاديش تعرف فين كنتي وفين وليتي وشنو باقي فيك اصلا. حمي حياتك ماشي بال password، بالبصيره، باش تقول لا الوقت اللي خاصك تقولها.